Salam alaikum les jeunes, جيت اليوم ان شاء الله باش نكملوا لا stéréoisomérie de conformation تاع cyclohexane. اليوم نشوفوا لو كا تاع cyclohexane disubstitué. Cyclohexane disubstitué. Un exemple تاع un cyclohexane disubstitué ندي هاد لا molécule. ونحكي على deux substituants par exemple هنا ندير un atome de brome وهنا ندير un atome de brome نديرهم en avant bien sûr كي نقول en avant le brome en arrière غادي يجي H هنا en arrière يجي H. عندنا هاد لا فورم وعندنا هاد لا فورم قاعد ندير BR en avant وهنا BR نديره en arrière. اش يجي هنا اوكي. هنايا لا ريلاسيون ما بين هذا وهذا وكان نحكي على هاد لا موليكول. هنا نحكوا على واحد ليزوميري يسموها ايزوميري 6 ترانس. في لو كا تاع لي موليكول سيكليك لي موليكول سيكليك عندنا واحد ليزوميري ما حكيناش عليها ليزوميري 6 ترانس. واش معناتها 6 ترانس؟ هنا كيكونوا عندنا دو سبستيتيون باغ اكزومبل لو برون دو سبستيتيون في ان سيكل الا كانوا في لا ميم فاس كيما نقولوا في لا ميم فاس راكم تشوفوا البي اغ راه خارج من لا فوي هاد البي اغ راه خارج من لا فوي دونك نحكوا على ان ايزومير 6 ليزومير 6 وإلا كانوا كوتي اوبوزي باغ اكزومبل هذا راه البي اغ هاد السبستيتيون راه خارج من الورقه لو بي اغ راه داخل في الورقه راه اون اغيير هنا نحكوا على ايزومير ترانس. وفي لو نون تاع لا موليكول هنا شنسمي لا موليكول نقولوا نبدو توجور ب 6 واش معناتها 6 معناتها كاين ان جروبمون راه اون افون ان جروبمون اون اريير 6 تيري هنا شا عندي كنومي لا موليكول 1 2 3 4 5 6 شا عندي في ال 1 1 و 2 ديبرومو 6 1 2 dibromo cyclohexane en position 1 et 2 عندي dibromo cyclohexane وهنا لا ديفيرونس ما بين هذا سي 6 ترانس سي لو ميم سي لا ميم موليكول دونك هنا نزيد نقول ترانس 1 2 dibromo cyclohexane. Bon, quand il est il a qu'un hada en arrière ou hada en avant. C'est la même chose. C'est un trans. 1 2 dibromo cyclohexane. هنايا كان les deux atomes de brome يكونوا en arrière في le même côté. كي نقولوا même côté معناتها في la même face تاع le cycle تحت السيكل ولا فوق السيكل c'est 6 كيكونوا les deux substituants تحت السيكل ولا فوق السيكل في la même face donc c'est 6 كيكونوا فاس اوبوزي معناتها واحد الفوق واحد لتحت سواء هذا هنا نحكوا على ايزومير ترانس. دونك هذا ايزومير 6 و ترانس. حنا دوكا اش غادي نحكوا على لي كونفورماسيون. نبدا لي كونفورماسيون تاع هاد لا موليكول. نبدا بهاد لا موليكول هذه نسميها 1 وهذه 2. نبدا بهاد لي كونفورماسيون تاع هاد لا موليكول. اش قلت لكم نحكوا على دي كونفورماسيون كي تكون عندنا اون كونفيغوراسيون باغ اكزومبل في لو كاد على لي موليكول فيهم كربون اسيميتريك بيان سور. الا ما كاش كربون اسيميتريك نجم نحكي على دي كونفورماسيون ديريكتومون بصح لي موليكول اللي فيهم دي كربون اسيميتريك خاص تكون لا كونفورماسيون دوني معناتها ما نجمش نحكي على لا كونفيغوراسيون تكون دوني معناتها ما نجمش نحكي على اون موليكول فيها كربون اسيميتريك ما عندهاش اون كونفيغوراسيون نروح نحكي على دي كونفورماسيون. هنا هاد لا موليكول كان نحكي على كربون اسيميتريك هاد لا موليكول فيها دو كربون اسيميتريك فيها الكربون اسيميتريك وفيها هاد الكربون اسيميتريك باسكو عندهم 4 سبستيتيون ديفيرون معناتها هاد الكربون عندها اون كونفيغوراسيون هذا عندها اون كونفيغوراسيون باسكو راني في خام كي نكون في خام نجم نحكي في دي كونفيغوراسيون باسكو كون عطيتك هاد لا موليكول درتهم لك في لو بلان كيما هاك بي ار
عطيتك اون فورمول توبولوجيك بلان معناتها درت لك هاد لا فورم ما عطيتكش اون كونفيغوراسيون ما عطيتكش اون ريبريزونطاسيون دو كرام هنا تنجمش تعرف ار او اس ما تنجمش تعرف اون كونفيغوراسيون ابسولو تاع لي كاربون اسيمتريك دونك انا ما نجمش نحكي على دي كونفورماسيون نحكي على دي كونفورماسيون كي تكون عندي اون كونفيغوراسيون تاع لي كاربون اسيمتريك بيان سور في لو كا تاع لي موليكول اللي فيهم دي كاربون اسيمتريك الا ما كانش عندنا دي موليكول ما كانش عندنا دي كاربون اسيمتريك في لا موليكول نجمو نحكوا ديريكتومون على دي كونفورماسيون كيما تاع ليتان بوتان اللي شفناهم لي كاغا اللي شفناهم اوكي دونك هنايا ولا سيكلوهكزان نون سبستيتوي ولا سيكلوهكزان مونو سبستيتوي Par exemple, fait un CH3, mais fait carbone asymétrique. Maintenant, tu peux directement à la conformation. Mais faites attention, il y a le carbone asymétrique, il faut une configuration, puis tu peux aller les conformations. D'abord, la première molécule, les deux BR en avant. On a deux atomes de brome, RAM en avant, H en arrière, BR en avant, H en arrière. On a un, la première des choses, c'est la numérotation. Faites attention à la numérotation, 5, 6. قال لي ارسم لي كونفورماسيون تاع هاد لا كونفيغوراسيون تاع سيكلوهكزان ديسبستيتوي الحاجه الاولى قلنا توجور نبدو هذوك لي 3 فورم ولا 3 كونفورمير نبدو شاز باطو شاز 1 باطو شاز اون اكيليب مع باطو وهذه اون اكيليبر مع شاز واحد اخرى ماشي كيما هذه العكس تاع هذه باسكو غادي نانكليني هذا فيغ لو نانكليني هذا فيغ لو با معناتها تجيني هاد لا فورم نبدا بلي سبستيتيون ولا قبل ما نبدا السبستيتيون جو كومونس لا نيميروطاسيون تاع لا موليكول بون قلنا نبدو بالنيميروطاسيون نعاود نيميروطاسيون هنا 1 2 3 4 5 6 هنا تانت 1 2 3 4 5 6 قلنا ريسبكتي لا نيميروطاسيون ما نخلطش في لا نيميروطاسيون هذا 1 هذا 1 وهذا 1 ونغاردي لو ميم سونس باسكو كان نخلط سونس كلشي يتخلط 6 دونك هادو هما لي 3 كونفورماسيون بوسيبل هادي شاز نسموها شاز 1 هادي باطو وهادي شاز 2 انا شي يهمني دو سبستيتيون واحد في الان واحد في الدو يهمني ها لومبلاسمون تاع لي سبستيتيون في الان وفي الدو لو غاست ما يهمنيش ما كان ندير اكسيال ايكواتوريال تاع لو غاست يهمني البوزيسيون 1 و 2 نروح ندير الاكسيال ايكواتوريال تاع ال1 و 2 اكسيال قلنا توجور في الان تجي فيغ لو هذه تجي فيغ لو با تاع 2 والايكواتوريال هذه تجي في هذا لو سونس اون باراليل مع هذا لو بلان دونك تجي فيغ لو با وهذه تجي فيغ لو اون باراليل مع هذا لا ليزون 3 4 تجي كيما هكا نكمل هاد لا موليكول قلنا لاكسيال تجي فيغ لو هو لاكسيال هادي تجي فيغ لو با كيما هادي ما خربتش فيها دونك كيما هادي وهنايا ايكواتوريال فيغ لو با ايكواتوريال فيغ لو هو هنايا تتبدل هنا ليكواتوريال غادي تنعكس ليكواتوريال الاكسيال هادي وراهي لاكسيال هادي غادي تولي ايكواتوريال بهذا لو سونس هايله ولات ايكواتوريال وليكواتوريال هادي بلوتو هادي تولي اكسيال فيغ لو با معناتها هنايا وكنحط دي سبستيتيون قبل ما نحكي كيف نحط لي سبستيتيون الحاجه الاولى انا شا عندي نبدو غير بشويه في الان شا عندي هذا البلون تاع السيكل si on considère que هذا le cycle fait 6 atomes de carbone راه في le plan تاع la feuille le BR راه فوق السيكل معناتها نقولوا راه فوق السيكل هذا البي ار au-dessus de cycle البي ار الاش راه تحت السيكل دونك au-dessous du cycle تحت السيكل فوق السيكل اوكي نعاود الا كان البلون تاع لا فاي هو لو سيكل لو اش راه تحت السيكل لو بي ار راه فوق السيكل دونك هنايا البي ار والاش ما نحطهمش غير هاك خصني نريسبكتي فوق السيكل تحت السيكل هاد البي ار يجي فوق السيكل انا شا قلت لكم باغي راني في الان شو اللي راه فوق السيكل لاكسيال ولا ليكواتوريال لاكسيال روبير تاعكم هو لاكسيال الا ليكواتوريال ما عرفتوش اسكو فوق ولا تحت السيكل شوف كي تكون اكسيال فوق السيكل ليكواتوريال تجي تحت السيكل والا كانت ليكواتوريال فوق السيكل
لاكسيال تجي تحت السيكل كيما هاد لاكسيال وين راهي فوق السيكل، ليكواتوريال تجي تحت السيكل. هاد لاكسيال وين راهي تحت السيكل، ها ولا لو سيكل، هذا لو سيكل، لو بلون تاع السيكل. نقولوا ندير هاد لو بلون، هذا وهذا وهذا، معناتها هنايا هذا البلون تاع السيكل، هذا راه فوق السيكل، هذا تحت السيكل، هذا فوق السيكل، هذا يجي تحت السيكل. اوكي، كنزيد نكمل لي بوزيسيون، غادي نزيد نكمل لومبلاسمون تاع لي سيبتيتيون، هنا نكملهم باش نزيد هذه، نزيد هذه وهذه. هنا هاد الاكسيال تحت السيكل، ايكواتوريال فوق السيكل، هاد الاكسيال راهي فوق السيكل، هذه تجي تحت السيكل، هذه تحت السيكل، هذه فوق السيكل. معناتها الا كانت لاكسيال فوق السيكل، ليكواتوريال تجي تحت السيكل، والعكس، الا ليكواتوريال فوق السيكل، لاكسيال تجي تحت السيكل. دونك هنايا معناتها البي ار، انا على بالي البي ار يجي فوق السيكل، لو بلون تاع لا فوي، معناتها البي ار يتحط هنا اون بوزيسيون، يجي في الاكسيال، اون بوزيسيون اكسيال. الاش وين يجي؟ الا كان البي ار فوق السيكل، الاش يجي تحت السيكل ويجي اون بوزيسيون ايكواتوريال. هنا لا ميم شوز، لي ميم ريغل، نحكي على 4 تاع اكسيال فيغ لو با، 4 ايكواتوريال فيغ لو هو، يجوا الفوق السيكل، وهنا تحت السيكل. دونك هنا نحكي على هاد لي دوز اكسيال راهم فوق السيكل، هاد لي دوز ايكواتوريال راهم تحت السيكل. قلنا ايكواتوريال تحت السيكل، راهم تحت السيكل، هاو لو بلون تاع السيكل، لو بلون تاع السيكل. اوكي، هادو لي 4 اكسيال، 4 ليزون اكسيال راهم تحت السيكل، والايكواتوريال يجوا فوق السيكل. وهنا نعاود لو ميم ترافاي، هنا صح نكمل. هنا قلنا البي ار يجي هنا والاش يجي هنا. هنايا الان يقعد لو ميم، ما صراتش انفيرسيون باسكو الان قاعد الفوقه، بي ار والاش يجي هنا، يقعد في الاكسيال والاش يقعد في الايكواتوريال. هنا قلنا كي انكليني الان فيغ لو با، شنو تصرى؟ الاكسيال يولي ايكواتوريال، معناتها شكون اللي كان ايكواتوريال هنايا؟ الاش يولي هنا اون بوزيسيون اكسيال، والسي اش 3 كان في الاكسيال، البي ار كان في الاكسيال يولي في الايكواتوريال، البي ار يجي في الايكواتوريال. باش ما تخلط ما والو، البي ار كان فوق السيكل، يقعد فوق السيكل، الاش كان تحت السيكل، هاو لو بلون دو سيكل، اكسيال تحت السيكل، ايكواتوريال فوق السيكل. معناتها اللي يكون فوق السيكل يقعد فوق السيكل، اللي يكون تحت السيكل يقعد تحت السيكل. باسكو على بالك كانت انفيرسي، واحد يكون فوق السيكل ترده تحت السيكل، معناتها راك بدلت لا كونفيغوراسيون. معناتها هنايا كي هذا كونسيرفا لومبلاسمون تاعه قاعد فوق السيكل وهذا تحت السيكل، هذا فوق السيكل وقاعد هذا قاعد تحت السيكل، شا ولا تبدل ايكواتوريال اكسيال ولا ايكواتوريال ولا اكسيال. هنا راك في لا ميم كونفيغوراسيون، شا ولا تبدل لومبلاسمون، تبدل لو كونفورمير. معناتها هنا عندي ان نوت كونفورمير، هنايا هذا كونفورمير وهذا ان نوت كونفورمير. هنا البي ار راه في الايكواتور، البي ار راه في الاكسيال، هنا البي ار راه في الايكواتوريال. هذا اتوم نيميرو 1. نعاود الميم ترافاي بور لاتوم نيميرو 2. هنا لو بي ار وين راه فوق السيكل كيما هذا، الاش راه تحت السيكل. معناتها هنايا كي نجي هنايا هاد 2، ها النيميرو 2، هذا اكسيال فوق السيكل، هذا الاكسيال وين راه تحت السيكل، راه تحت السيكل. معناتها الاكسيال شكون اللي يجي فيه؟ اكسيال هنايا شكون اللي يجي؟ شكون راه تحت السيكل؟ شكون راه تحت السيكل؟ سي ليدروجين راه تحت السيكل. شوفوا معناتها هنا يجي ان هيدروجين في الاكسيال. شو اللي يجي فوق السيكل؟ بي ار. شكون اللي غادي يجي فوق السيكل؟ ليكواتوريال. الا كان الاكسيال تحت السيكل، ايكواتوريال فوق السيكل، بي ار يجي هنا. اوكي، هنا يقعد لو ميم باسكو هذا ما بدلتهش، بدلت هودت غير هذا، هودت الكات، هودت الكات. معناتها كي تهود الكات 3 و 5 والكات تصرا انفيرسيون، الايكواتوريال يولي اكسيال، اكسيال يولي ايكواتوريال. هنا شيء يتبدل، هنا يقعد لو ميم، بي ار ايكواتوريال والاش اكسيال. شاو هنايا كي انكليني الان فيغ لو با بور افوار هاد لو كونفورمير، هنا يتبدل. هنا اكسيال غادي تجي فيغ لو هو، هاي الاكسيال اللي كانت ايكواتوريال غتولي اكسيال، واللي كانت اكسيال تولي ايكواتوريال. معناتها الاش كان اكسيال يولي ايكواتوريال، والبي ار كان ايكواتوريال يولي اكسيال.
والبي ار كان فوق السيكل، ها ولا راه قاعد فوق السيكل بصح في الاكسيال. هنا كان في الايكواتوريال فوق السيكل، بصح هنايا يولي في الاكسيال فوق السيكل. اش كان في الاكسيال تحت السيكل، يولي في الايكواتوريال تحت السيكل. وهنا نحكي على كونفورمير. هنا البي ار هنايا البي ار هذايا راه اكسيال، والاش راه ايكواتوريال. ونحكي على ان كونفورمير. هنا نحكي على ان كونفورمير. نحكي على ان كونفورمير اون بوزيسيون لاتوم نيميرو 1 عنده هنايا في هذا شا عنده لو سبستيتيون فولومينو بي ار عنده اكسيال 1 ا. بي ار راه في الا. لو بي ار تاع الدوزيام اتوم دو كربون راه شراه هنايا راه ايكواتوريال، معناتها 1 ا 2 او. معناتها ا او ا بور البي ار الاول، او بور اكسيال بور البي ار هذا، ايكواتوريال لهذا البي ار. نكمل. هنا تقعد لا ميم بصح باطو. هنايا نحكوا على هذه. هنايا البي ار الاول 1 راه ايكواتوريال، والبي ار 2 راه 2 اكسيال. معناتها اللي يكون اكسيال يولي ايكواتوريال، واللي يكون ايكواتوريال يولي اكسيال. بيان سور كي صرا ليكيليبر كونفورماسيونيل.